لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. هو الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. الملك
القدوس السلام المؤمن المهيمن المتكبر الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. الجبار المتكبر سبحان الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق. سبحان الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.